السلام عليكم، معكم كوري. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر سبسكرايب موجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. ستاربكس هو مكان الكثير مننا يحبون يقضون وقتهم فيه باعتباره مكان هادئ، ممكن تروح له تخلص شغلك أو تشتري منه كوب قهوة وتريح فيه، لكن ما في أحد يتوقع أن هالمكان راح يرتبط بيوم من الأيام بجريمة قتل بشعة في ليالي شهر يوليو سنة 1997 تحديدا في وقت عطلة عيد الاستغلال، والشعب الأمريكي يحتفل بهالمناسبة بكل سعادة. وانتهى هاليوم بسلام على الكل إلا سكان حي جورج تاون، الحي اللي كان المعروف عنه بأنه أكثر حي آمن وهادئ في واشنطن، ولكن تحديدا بهالليلة أبدا ما كان آمن. At a Georgetown coffee shop in Washington, D.C., 3 employees were shot to death. Evidence at the crime scene pointed in many different directions. Was this a hate crime, a robbery gone wrong, or an act of cold-blooded vengeance against one of the victims? I'm Jim Kallstrom, former head of the FBI's New York office. What seemed at first to be a senseless act of violence soon grew into a crime of federal proportions. يوم 7 يوليو تحديدا الساعة 11 مساء منتصف الليل مرت موظفة من قدام ستاربكس، وهالموظفة تشتغل بالفترة الصباحية بستاربكس، فتفاجأت لما شافت الأضواء مبطلة. ليش تفاجأت؟ لأن هالموظفة تدري أن فترة العمل المسائية تخلص الساعة 8 بالليل، فشلون الحين الساعة 11 بالليل والإضاءة شغالة؟ فهني هالموظفة هذه وقفت سيارتها ونزلت. كان باب الكافيه مقفول بالمفتاح، فبطلت الباب ودخلت، ولاحظت أن المكان حيل نظيف والراديو ما زال شغال. بدأت تنادي إذا في أحد موجود أو لا، ما حد رد. وهي قاعد تمشي تفاجأت لما طالعت بالأرض ولقت جثة إحدى الموظفات بالممر، ويا ليتها وقفت لهني. بعدها لما كملت مشي لقت جثتين غير الجثة الأولى، وهم بعدها الجثتين لاثنين موظفين يشتغلون بستاربكس. الجثتين كانوا داخل غرفة التخزين، وغرفة التخزين كانت مليانة دم. في جريمة بشعة صارت وراحوا ضحيتها 3 موظفين. هني الموظفة أكيد انهارت وعلى طول ركضت طلعت برا الكافيه، ووقفت أول باص شافته وقالت له عن كل اللي شافته. فهني سايق الباص على طول اتصل بالشرطة، وفي غضون دقائق تجمعت كل سيارات الشرطة بالمكان. كانت هذه أول جريمة تصير بستاربكس، وأول جريمة ثلاثية تصير بهالحي. خلونا مع بعض نتعرفوا بشكل سريع على ضحايا جريمة ستاربكس الثلاثة. عندنا هذه أول وحدة اسمها كيتي ماهوني، عمرها 25 سنة. كيتي كانت مديرة المكان للفترة الليلية، كانت لطيفة وصديقة للموظفين. الشرطة عثروا على قائمة مهام كتبتها كيتي، ومن ضمن المهام اللي كتبتها اللي كانت راح تسويها بهاليوم هذا هو مهمة اسمها اعتذر للموظف. شيء مؤلم جدا ان الشخص بهذه الطيبة تنتهي حياته بهالقسوة. ماتت كيتي ب5 طلقات في اماكن متفرقة بجسمها. الضحية الثانية للاسف ما في صورة لها، واللي هو ايموري ايفانز. ايموري هم بعد عمره 25 سنة، كان يشتغل بدوام جزئي مع وظائف ثانية عشان يقدر يساعد اهله ويوفر المال لدراسته الجامعية. مات ايموري ب3 طلقات نارية. والضحية الثالثة هو إيرين جودريش. إيرين عمره 18 سنة، يعيش مع والده اللي كان حيل قريب منه، وهو اللي ساعده بالحصول على هالوظيفة من قبل كم شهر. وهم إيرين كان يشتغل علشان يوفر المال ويقدر يدخل الجامعة. وتوفى إيرين بطلقة واحدة في الصدر. 3 أبرياء افقدوا حياتهم بهالليلة. الشرطة فحصت المكان زين، وحسب تحليل الشرطة أن الرصاص اللي كان موجود بالمكان يرجع لمسدسين، مو مسدس واحد، مسدسين مختلفين. وكان في آثار رصاص بالسقف وآثار أقدام ما تخص ولا واحد من الموظفين. كان من الواضح ان في سطو مسلح واحتمال يكون من عصابة خطيرة، لكن للأسف ما لقوا أي دليل على المجرم. والشيء الغريب ان الخزنة كانت نفس ما هي، ما انسرق منها ولا شيء. وهالشيء حير الشرطة أكثر في دوافع الجريمة. شنو السبب اللي خلى المجرم يقتل 3 أشخاص بهدف القتل بس؟ لما تم استجواب السكان القريبين من المكان قالوا سكان المنطقة احنا ما سمعنا أي طلقات نارية، رغم ان المنطقة حيل هادية وصغيرة. في الغالب القاتل كان عامل حساب هالشيء واستخدم كاتم الصوت. واحد الشهود يقول انا كنت مار من عند الكافيه الساعة 9:15 دقيقة ولقيت الابواب مقفولة، لكن يقول شفت الموظفين داخل قاعد ينظفون، فيقول بعدها مشيت. وتقريبا هذه اخر مرة تم رؤية الموظفين احياء، لان في شخص ثاني هم بعد من الشهود قال انه مريت من عند المكان الساعة 9:30 دقيقة وهم بعد الباب كان مقفول، لكن ما شاف الموظفين. وهذا يوصل لنا ان الجريمة صارت ما بين الساعة 9:15
دقيقة إلى الساعة 39 دقيقة مساء. ما في بصمات ولا أموال مسروقة ولا كاميرات مراقبة. هني طلبت الشرطة المساعدة من مركز ال FBI بسبب صعوبة القضية، فهني بطبعها ال FBI لازم تسوي تحقيقاتها. فأول وحدة حققوا معاها هي الموظفة اللي اكتشفت الجريمة. الموظفة قالت إن أنا أول ما شفت الجثث على طول قلت بيني وبين نفسي أكيد الموظف السابق هو ورا الموضوع. من الموظف السابق؟ الحين راح نعرفه مع بعض. قالت الموظفة إن قبل كم أسبوع كان في موظف يشتغل معاهم، وهم بعد كان هو المسؤول عن الخزنة في فترة دوامه. وقالت إن كيتي لاحظت سوء أخلاقه مع زملائه ومعها هي تحديدا. كيتي طبعا إحدى الضحايا اللي ماتوا، وهم اكتشفت إنه يتعاطى نوع من أنواع المخدرات. كيتي صبرت عليه أكثر من مرة إلى أن جاء اليوم اللي شكت فيه إنه سرق من فلوس الخزنة، وبالفعل تأكدت من هالشيء لأنه كان الوحيد اللي يقدر يفتح الخزنة لأنه هو المسؤول عنها. وقتها صار شد بالكلام بين كيتي وبينه، وبدأ يرفع صوته عليها، وهني طردته كيتي من المكان وقالت له اطلع برا انت مفصول. فهني بدأت الشرطة تربط الأحداث. كيتي كانت هي أكثر ضحية تعرضت لطلقات لأنها كانت مصابة ب5 رصاصات، وكذلك لما ماتت كيتي ماتت وهي ماسكة مفاتيح الخزنة. فعلا الحادثة تبين كأنها انتقام، والأغرب أن أبواب الكافيه كانت مقفولة بمفتاح بعد الجريمة. فمنو هالشخص اللي معاه مفاتيح الكافيه ويعرف أوقات العمل؟ هذا حط مليون خط أحمر على الموظف السابق. المهم في اليوم التالي وصلت الشرطة إلى بيت الموظف السابق وبدأوا يحققون معه. الموظف كان حيل هادي، وبعد تفتيش بيته ما لاحظوا وجود أي شيء له علاقة بالجريمة. ولما سألوه الشرطة عن سرقة الخزنة ما أنكر هالشيء أبدا، وقال لهم إنه بعد ما ترك الكافيه رجع وتفاهم مع كيتي واتفق معاها إنه راح يرجع لها المبلغ كامل لأنه ما يقدر يسدده مرة واحدة. وعلى كلامه يقول إن أنا وكيتي تصالحنا وإنه ما يحمل لها أي مشاعر سيئة. هني الشرطة أخذوا أقواله وخذوا بصمة حذائه علشان يقارنونها مع بصمة الحذاء اللي شافوها بمسرح الجريمة. المهم وأثناء تشريح الجثث كان واضح جدا للشرطة شراسة الجريمة. طلقة واحدة لكل ضحية كانت كفيلة بأنها تنهي حياته، لكن المجرم استمر بإطلاق النار أكثر من مرة. الشيء الغريب إنه ما كان في أي أثر أو حتى محاولة لفتح الخزنة، عشان إذا بنحط قناعة بمخنا إن المجرم اللي دش الكافيه دش بهدف السرقة، فواجهوها الموظفين فقتلهم وسرق. هالشيء مو موجود. حتى المجرم ما حاول انه يفتح الخزنة، فان ده اللي يدل على ان المجرم دخل الكافيه عشان يقتل فقط. المهم بعد مقارنة بصمة الحذاء مالت الموظف السابق مع بصمة الحذاء اللي موجودة بمسرح الجريمة، اكتشفوا الشرطة بأن ما في أي تطابق بينهم. والشيء الثاني والأهم أن الموظف السابق كان عنده حجة غياب قوية لأنه كان خارج المدينة أساسا وقت حدوث الجريمة. الشرطة حطوا هذا الشيء بعين الاعتبار وقالوا يمكن أنه أرسل الشخص ينفذ الجريمة وتعمد أنه يسافر خارج المدينة عشان تكون عنده حجة غياب، لكن إلى الآن ما في أي دليل ضده وما ينفع يتم حجزه بدون دليل. صارت القضية معقدة وتم نشر الخبر على برنامج أكثر المجرمين مطلوبين للعدالة في أمريكا. وتعاونت شركة ستاربكس مع الشرطة بدفع مكافأة $100,000 لأي شخص يعطي معلومات عن قتل موظفينها. اختلفت النظريات حول هالقضية، بس الشيء الأكيد اللي سوى هالجريمة هو مجرم أو مجموعة مجرمين محترفين، ومو أول جريمة لهم، وعلى الأرجح ما راح تكون آخر جريمة. وهم نقدر نقول إن القتل كانت هي النية الأساسية لهم مو السرقة، لأن في العادة السارقين يتجنبون استعمال السلاح، بالذات إذا كانوا يتعاملون مع أشخاص ضعفاء، أشخاص غير مسلحين مثل موظفين ستاربكس. إنزين خلونا نرجع مع بعض لقائمة مهام كيتي. تذكرون لما كيتي كانت كاتبة أحد المهام اللي بتسويها بهاليوم هو الاعتذار للموظف؟ الشرطة حققوا بهالموضوع وقدروا يوصلون للموظف اللي كانت تقصده. وبعد ما سألوا الشرطة ليش كانت بتعتذر منك كيتي، قال لهم لأن كيتي زفتني بمعنى وبختني باليوم اللي قبله بسبب إن ملابسي كانت غير منظمة. ويقول إن كيتي كانت حساسة ويمكن ظنت إنها كانت قاسية معاي رغم إني ما زعلت ولا تحسست من كلامها. وبعد البحث تأكدت الشرطة إن وقت حدوث الجريمة كان مع أصدقائها الموظف. وبعد 2.5 شهور الشرطة تلقت مكالمة من شخص مجهول يقول هالشخص إنه شاف شخصين يعتقد إنهم القتلة اللي قتلوا موظفين ستاربكس. هالشخصين واحد منهم اسمه كارل لكن ما يتذكر اسمه الأخير، وصفه بأنه الشاب أسمر طويل ونحيف وفي منتصف العشرينات وعنده سيارة زرقاء ويعيش مع أمه وزوجته وولده الصغير. هني المتصل أعطى الشرطة وصف مقارب لبيت كارل وقال لهم إذا سمعتوا غير هالكلام من أي أحد فهو غلطان، ووعد الشرطة بأنه راح يتصل فيهم مرة ثانية، بس هالشيء ما صار. على العموم المحققين بدأوا البحث في سجلاتهم عن كل الأشخاص اللي اسمهم كارل ومواصفات تشبه مواصفاته. كان الموضوع صعب لأن اسم كارل كان واجد متكرر، لكن وصلوا لشخص واحد عنده سجل جنائي ومطابق للمواصفات اللي وصفها لهم المتصل.
هالرجال اسمه كارل كوبر. سجل كارل كان حافل بعمليات السطو المسلح، واكتشفوا انه كان متورط في سرقة الكثير من الاماكن التجارية مثل محلات وغيرها، وكان مشتبه به في جريمة قتل سابقة. خلونا مع بعض نرجع لسنة 1989. بهالسنة كارل وصديقه اللي اسمه مونتي سرقوا محلين تحت تهديد السلاح، وبعد ما تم القبض على كارل قعدوا الشرطة يبحثون عن مونتي شريكه، بس الصدمة ان الشرطة لقوا مونتي مقتول. وقتها كارل كان هو المشتبه به الرئيسي، لكن للأسف الشرطة ما حصلوا عليه أي دليل عشان يثبتون التهمة عليه. كل هالاشياء خلت الشرطه تشك بكارل اكثر، وقرروا قبل اي شيء انهم يسوون خطه يراقبون فيها كارل. بدت سيارات الشرطه تتجه لبيت كارل، وركبوا كاميرات مراقبه علشان يشوفون من الاشخاص اللي يزورونه، ومو بس كذي هم بعد خصصوا فريق كامل علشان يتتبع تحركات كارل بكل سريه. وقدروا الشرطه انهم يراقبون تلفونه، بس للاسف ما يقدرون يسمعون مكالماته، بس يعرفون منو اتصل فيه ومنو اتصل عليه. بعد فتره لاحظوا المحققين ان كارل كان يزور صالون حلاقه بشكل متكرر، ويقعد مع حلاق اسمه إرنست، يقعدون لفترة طويلة. من الواضح أن هالشخص أكيد صديق مقرب لكارل، ولهالسبب قرروا أنهم يبحثون عن هذا الشخص بعد ويعرفون معلومات أكثر عنه. وبالفعل بعد التحقيق والبحث اكتشفوا الشرطة أن هالرجال شارك مع كارل في عمليات سطو مسلحة سابقة، وهم بعد متورط بجرائم سرقة. ولفت انتباههم اسم بنت متكرر في سجل اتصالاته، ولكن مثل ما قلنا ما قدروا يسمعون شنو المحادثة اللي بينها وبينه، فقرروا أنهم يروحون لبيتها ويحققون معاها بخصوص هالموضوع. بعد ما وصل المحققين لبيت هالبنت بدأوا يسألونها عن كارل وعن صديقه إرنست الحلاق، وتخيلوا معاي ان هالبنت طلعت صديقة مونتي اللي هو شريك كارل اللي لقوه مقتول سنة 1989. تقول هالبنت ان كارل وإرنست ومونتي ثلاثتهم كانوا أصدقاء، وهي لحد الحين تحاول انها تجيب حق صديقها اللي انقتل اللي هو مونتي. وقالت للشرطة انا متأكدة ان كارل هو المسؤول ورا مقتله، وعلشان كذي تقربت من إرنست اللي هو صديق كارل المقرب عشان أعرف معلومات أكثر عن كارل، وناطرة إني ألقى دليل واحد عليه عشان أبلغ الشرطة. وهم بعد قالت للمحققين أعرف ميليسيا اللي هي زوجة كارل، وشرحت لهم شلون كانت ميليسيا تساعد كارل بجرائمه، وإنها بعد في مرة من المرات شرت له سلاح غير مرخص. كانت هالبنت هذه حيل متعاونة مع الشرطة. وهم بعد قالت للشرطة عن اسم شخص كان شريك معاهم بالعصابة. هالشخص هذا تاجر مخدرات، وهذا الشخص كان ثالث شخص الشرطة تحطه تحت المراقبة، لأن أول واحد كان كارل، ثاني واحد الحلاق إرنست، وثالث واحد هذا الشخص. للأسف الشرطة ما قدرت انها تقبض عليه الا بعد ما يثبتون عليه تهمة تجارة المخدرات، فراح يضطرون انهم يراقبونه لمدة اسابيع او حتى اشهر. وحتى يجي هالوقت ما كان عند المحققين اي اثبات ضد كارل او اصدقائه في قضية ستاربكس. يعني الى الان الشرطة والمحققين ما يدرون اذا كارل له دخل بالموضوع ولا لا، فهم فقط قاعد يمشون على كلام المتصل اللي اتصل وبلغهم. المهم بعد مرور سنة على جريمة ستاربكس كارل صار اكثر حذر في تحركاته، وهني الاف بي اي عرفوا ان كارل درى بانه تحت المراقبة قاعدين يراقبونه، ولهالسبب كارل قاعد يشتت انظارهم ويتعامل مع الكثير من الناس علشان ما يكون تركيز الشرطة على اصدقائه، وصار الموضوع اكثر صعوبة عليهم. ما كانت الشرطة المحلية ولا الشرطة الفيدرالية هم الوحيدين اللي يحققون موضوع كارل. في مقاطعة قريبة كان فيها رقيب اسمه الرقيب جوزيف، كان الرقيب جوزيف يحقق في قضية محاولة قتل ضابط شرطة اسمه بروس، واثناء تحقيقه وصل لاحد المتهمين واللي هي وحدة يسمونها مخبرة، كانت متهمة بالسرقة، وهذا كان السبب لسجنها. ولما بدأ التحقيق معاها سمع معلومات صادمة. قالت المخبرة انها كانت متعاونة مع عصابة للسرقة، وان رئيس هالعصابة هو كارل. تقول انها كانت مسؤولة عن سواقة السيارة فقط للهروب، وفي الغالب ما كانت تنزل من السيارة، بس تنطرهم بعد ما يسرقون يركبون السيارة وتنحاش. واحد السرقات اللي نفذوها هي سرقة مطعم بيتزا سنة 1996. المخبرة كانت مسؤولة عن الهروب، وكارل كان هو القائد. وتقول انه كان معانا إرنست الحلاق. تقول بهالليلة ما كنا محتاجين ان نستخدم السلاح لما جو يسرقون مطعم البيتزا. تقول سرقنا الخزنة وكان فيها مبلغ كبير وهربنا في غضون دقائق، بس كارل ما اكتفى بهالشيء، فبعد ايام قليلة كان يمشي بسيارته مع صديقه اللي هو إرنست الحلاق، ولمحوا سيارة لزوجين كانت موقفة على الطريق. هني كارل خذ المسدس ماله وقرر انه يهجم عليهم، وبالفعل رفع سلاح عليهم وبدأ يهددهم. بس كارل ما كان يدري ان هالرجال هذا اللي مع زوجته هو اساسا ضابط شرطة بس خارج الخدمة. وهني مسك الضابط ايد كارل ولف المسدس على كارل، لكن كارل كان أقوى وقدر يسيطر على المسدس وأطلق على الشرطي رصاصتين وهرب بسرعة. لحسن الحظ أن الضابط نجا. وباليوم الثاني كارل قابل المخبرة وقال لها على كل شيء بعد ما سمعت المخبرة بالأخبار عن هالحادثة. المحققين اكتشفوا أنهم قاعدين يتعاملون مع مجرم محترف. كارل بالفعل هو زعيم منظمة إجرامية
مو بس في منطقته، بل انه كان ينتقل بين الولايات ويتعامل مع مجموعات مختلفة من المجرمين، وهذا يخلي موقف كارل يسوء اكثر. وبعد بحث وصلت الشرطة لبيت ام ميليسيا اللي هي زوجة كارل، وسألوها اذا كانت ميليسيا لحد الحين عندها المسدس الغير مرخص. الام قالت انها ما تعرف ولا شيء، لانها اساسا ما تكلم ميليسيا بنتها، وبينهم خلاف من زمان. طبعا الشرطة عرفوا انها تكذب، خصوصا ان بعد خروجهم من بيت ام ميليسيا وصل للشرطة اشعار اتصال، والاتصال كان بين ميليسيا وامها. وكذلك شافوا ميليسيا بكاميرات المراقبة كانت تتكلم بالتليفون وتبكي وتتلفت متوترة. وهني الشرطة حسوا بانهم قاعدين يقربون اكثر من القاتل اللي قتل موظفين ستاربكس. كل الادلة قاعدة تخلي كارل هو المشتبه به. المهم في اليوم الثاني طلع كارل من بيته ومعاه حافظة اسلحة، وتوجه لبيت جد ميليسيا زوجته، والمحققين كانوا يتبعونه. ولما وصل للبيت وشافهم حاول يمنعهم بانهم ما يدخلون البيت، يقول لأن ما عندكم سبب يخليكم تدخلون البيت. بس هالشيء ما فات، واول ما دخلوا المحققين شافوا المسدسات على الطاولة، طاولة الطعام، وعرفوا ان كارل كان يحاول يبعد هالمسدس او يخفيه عشان الشرطة ما تصيده. فالشرطة على طول خذت المسدس وبدأوا فحص المسدس، واكتشفوا ان هذا المسدس اللي تم استخدامه في عملية محاولة قتل الشرطي اللي كان مع زوجته. بس ما كانوا متأكدين اذا كان هذا المسدس نفسه اللي تم استعماله في جريمة ستاربكس او لا. ما زالوا يحتاجون ادله اقوى، لان اللي هم حاليا هو جريمه ستاربكس. المهم في هالتوقيت كانت الشرطه مستمره في مراقبه اصدقائه، وصار الوقت انهم يلقون القبض على تاجر المخدرات. وفي احد البيعات داهمت الشرطه ونقلوه لمكتب التحقيق، واول شيء يسالوه عنه هو علاقته بكارل. التاجر كان ينفي معرفته بكارل، يقول ما اعرفه ويحاول يتهرب منه، لكن الشرطه ضغطوا عليه وقالوا له اذا تعاونت معنا راح نخفف عنك عقوبه الاتجار بالمخدرات وراح تقضي سنوات اقل بالسجن. وهني بدا يراجع نفسه وقال لهم اوكي راح اتعاون معاكم، بس انا فعلا ما اعرف اي شيء عن جريمه ستاربكس، وانا مو صديق مقرب لكارل، بس اعرف صديقه ارنست اللي هو الحلاق، واعتقد ان اقدر اوقع بالكلام واعرف منه اذا كان كارل هو المسؤول او لا عن جريمه ستاربكس. فهني المحققين عجبتهم الفكره، قالوا بس تمام. فبالفعل اليوم اللي بعده لبس تاجر المخدرات هذا السلك في جهاز للتصنت وراح لصالون ارنست وبدا معاه الحوار. فقال تاجر المخدرات هذا حق ارنست تخيل في شيء صار معي غريب، الشرطة وقفوني بالشارع وسألوني إذا أنا كنت شريك لكارل في جريمة ستاربكس أو لا، وأنا أصلا ما أعرف أي شيء عن هالموضوع، كارل ما عمره قال لي عنه، وما أدري إذا كارل هو المسؤول أو لا عن هالجريمة. هني إرنست سحبه على جنب وقال له بصوت حيل منخفض أنا عارف إن كارل هو اللي سوى هالجريمة. هو كلمني قبل هالجريمة بيوم وطلب مني اني اروح معاه وانا وافقت، بس بعدها ما اتصل فيني. وفي صباح اليوم اللي بعده عرفت الخبر مثل اي شخص سمع من الاخبار، وانصدمت لاني كنت ادري ان كارل هو السبب، كارل هو القاتل. كان هذا أقوى دليل ممكن يسمعونه. وفي اليوم الثاني الشرطة مسكت إرنست اللي هو الحلاق ونقلوه لمكتب التحقيق. إرنست قال لهم نفس الكلام اللي قاله حق التاجر، إنه ما له أي علاقة وإن كارل كان ناوي إنه ياخذه معاه، بس ما يدري شنو السبب اللي خلاه يسحب عليه وما ياخذه معاه. وهم قال لهم إن كارل كان قاعد يراقب ستاربكس من زمان ويدري إنه ما كان في أي كاميرات مراقبة، واختار إنه يروح له بهاليوم بالتحديد بعد إجازة عيد الاستقلال، لأنه يدري بأن المبيعات في العيد كانت أضعاف الأيام العادية وإنه راح يحصل على مبلغ كبير من وراء السرقة. ويقول إرنست إن هذه مو أول جريمة قتل يسويها كارل، أول جريمة قتل سواها كارل سنة 1993 لما راحوا يسرقون أحد المحلات، وكانت هذه أول سرقة لإرنست. ويقول وقتها ما كان عندي مسدس، فدخل كارل أحد الفنادق وقتل حارس أمن عشان ياخذ سلاحه ويعطيه إرنست، وإرنست يستخدمه بوقت التهديد. هالبيان هذا كان بمثابة صدمة للشرطة، لأن هالجريمة أساسا ما كانت محلولة، جريمة 93، فانصدموا إنهم لقوا كارل هو المسؤول عنها. وهم بعد قال لهم إرنست إن كارل يدري إنكم تراقبونه، وكارل حالف إنه يقتل محقق براد اللي يتتبعه، بس ناطر الفرصة والوقت المناسب. فهني الشرطة على طول راحت وألقت القبض على كارل ووجهوا له تهمة إطلاق النار على ضابط الشرطة اللي كان مع زوجته. كارل كان حيل عنيد ورافض إنه يعترف رغم كل الأدلة اللي عليه، وطبعا لما وجهوا له تهمة ستاربكس هم رفض إنه يعترف، وكان يدري ومتأكد 100% إنه ما عندهم أي دليل عليه، ما في أي دليل ملموس، مجرد كلام انقال. فعشان كذي كان متمسك حيل براءته بجريمة ستاربكس. المهم بعد ساعات من الاستجواب أصر كارل إنهم يسوون له اختبار كاشف الكذب عشان بعد يصدقون إنه بريء، لكن كلنا ندري شنو يصير لما مجرم يواجه جهاز كاشف الكذب. فعلا كارل فشل ذريع بجهاز كاشف الكذب وبين إنه كذاب، ووقتها انهار وبدأ يعترف بكل شيء يخص جريمة ستاربكس.
قال كارل 3 روايات مختلفة عشان كان يحاول انه يورط احد اصدقائه، بس اللي صار انه اساء الاختيار وحاول يورط شخص بوقت الجريمة كان مصاب بطلقة نارية ببطنه، وكان وقت الجريمة قاعد يتعالج، فمستحيل يكون مشارك بهالجريمة. وفي روايته الأخيرة اعترف كارل بمسؤوليته الكاملة بجريمة ستاربكس، وبدأ يقول لهم شنو اللي صار بهذاك اليوم. قال اقتحمت المكان الساعة 29 دقيقة وكانت الأبواب مفتوحة، ويقول ما كان بنيتي إني أقتلهم، لكن بعد ما أطلق طلقات تحذيرية في السقف حاولت كيتي بانها تهرب ومعاها المفاتيح مالت الخزنه، ويقول حسيت هني اني فقدت السيطره فاطلقت النار عليها عشان امنعها من الهروب. بعدها فقدت اعصابي وقتلت ايرين وايموري، ومن الخوف هربت بدون لا اسرق شيء. ويقول بعدها رحت وغسلت سيارتي وغسلت ملابسي وتخلصت من المسدسين اللي استخدمتهم وما تم العثور عليهم ابدا. المهم في فبراير سنه 2000 وبعد اكثر من سنتين من الحادثه المؤلمه اللي صارت بستاربكس، تمت ادانه كارل ب 48 تهمه، منها قتل حارس امن، اطلاق النار على ضابط، سرقه مطعم بيتزا، وغيرها الكثير من التهم. واخيرا قتل 3 موظفين في ستاربكس. وتم اعفاء كارل من حكم الاعدام بسبب انه اعترف بجرائمه، وتم الحكم عليه بالسجن المؤبد بدون افراج مشروط، والان هو يقضي باقي حياته في سجن شديد الحراسه. يقال ان الخزنه اللي كانت موجوده بستاربكس بهذاك اليوم اللي صارت فيه الجريمه كان فيها فقط $10,000. كيتي، ايرين، ايموري، 3 ابرياء كانوا قاعدين يشتغلون علشان يكسبون مبلغ بسيط حق دراستهم، ماتوا بهالليلة دفاعا على هالمبلغ. وستاربكس كانت حاطة مبلغ $100,000 بس علشان يعرفون منو اللي قتلهم. وإلى الآن ستاربكس قاعد تبرع للجمعيات الخيرية باسم هالضحايا ال3 تكريما لهم. فبس لهني وصلنا نهاية قصة اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، وبس يعطيكم ألف عافية والجاي أحسن.